بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. الله
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. سبحان الله. محمد
ذلك مثلهم في التوريث ومثلهم في الإنجيل. سبحان الله. مزيد مزيد مزيد. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. سبحان الله.